للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون
खैरियत है जनाब? कौन मुफ्ता?